السلام عليكم، كيف دايرين؟ اش اخباركم؟ هانين متهنين؟ cuisine pâtisserie هبه الله كيرحب بكم وكيقترح عليكم واحد la recette اللي من نوع خاص، اللي كتحضر في دقائق بمكونات بسيطة بسيطة جدا، ويمكن لاي سيده تحضرها. هاد la recette ديال اليوم اولا هاد الوصفة ديال اليوم فهي عبارة عن crêpe اللي ولا متداول عند الناس بزاف، واللي بزاف الناس اللي ولاو كيمتهنوا كمهنه. في الصراحة فهي recette بسيطة وسهلة في متناول الجميع. اليوم ان شاء الله غتشوفوها في مطبخ هبه الله على الشكل ديال هبه الله بطريقة خاصه. و les ingrédients اللي غنحتاجو في هاد la recette فانا غنكتبهم لكم على جنب. بالنسبة l'appareil فهي كالتالي كيف ما كتشوفوا معايا. غاد نحتاج الزبدة وغنحتاج واحد ال papier serviette باش غادي نبدا napper هذيك l'appareil اللي عندنا ديال الكريب. وبالنسبة les ingrédients كيف ما قلت لكم غتلقاوهم على جنب. هذه هي l'appareil اللي غنخدموا بها البنات، راه كاع الناس عارفينها. غنكونوا شعلناها من قبل كتسخن وكنعاودوا نريقلوها، كنخليو على 100 درجه. كيف ما شفتوا فهي راه سخونة، ملي درت فيها الزبدة فهي بدات كتدير هذوك الفقاعات. هنا غنبدا نخوي l'appareil ديالنا ديال الكريب. كيف ما كتشوفوا انا كندير هنا 3 ديال les louches اولا 2 les louches ونص كيف ما شفتوا، باش ما تجيش l'appareil، باش ما تجيش الكريب غليظة. هنا غنخدم بهاد spatule كيف ما كتشوفوا ديال العود. ففي الصراحة البنات الطريقة ديالها راه ماشي سهلة كيف ما كتبان لكم، زعما انسان خصو يتريني عليها باش يمكن له يحضر هاد الكريب بهاد الطريقة. ما خصناش نوركو عليها باش ما نجمعوش l'appareil اولا العجينة كاملة. نهزو يدينا في الاول حتى الاخر وكنحصلوا على هاد الكريبه بهاد الحجم دائري. وكيف ما قلت لكم البنات ما خصناش نكثروا l'appareil فوق هاد البريصه باش ما تجيناش غليظة بزاف. وهنا كنخدموا ب spatule اخرى كيف ما شفتوا معايا، رقيقه رقيقه بزاف. كنهزو غير الجنيبات، ملي كنلقاو مازال ما تحمراتش كنخليوها حتى تحمر وكنبداو نقلبوها وكنفارسيوها وهي فوق هاد البريصه ديالها البنات. وبالنسبة للطريقة الاولى فين كتبغي تقلبي هاد الكريبه فخصك تردي البال. شفتوني كيفاش درت غير بشوية باش ما تهرش لك اولا تقطع من الوسط. كنبقى نثبت فيها بهذيك spatule باش كتحمر. غير واحد النقطة البنات كنبغي نشير ليها، ما خصكمش تجهدوا عليها بزاف. كنشعلوا l'appareil في الاول حتى كتسخن وكنقصوها، كنخليوها على 100 درجه. فبالنسبه لهاد degré ديالها فهو كافي باش طيب لينا فيها هاد الكريب. وبالنسبة la farce البنات فكيبقى لكم الاختيار. انا هنا خدمت ب les amandes، خدمت ب pistache، وخدمت بال noisettes، وزينت كذلك بال banane وبالشوكولا. يمكن لكم ديروا فيه غير الشوكولا بوحدو اولا العسل بوحدو، فالاختيار كيبقى لكم، اولا les fruits mixtes، كل واحد و le choix ديالو. انا فضلت نخدمها على هاد الطريقة وانتم كيبقى لكم الاختيار. هنا البنات فهاد الكريب بدات كتحمر ليا كيف ما شفتوا، بداو كيبانوا فيها دوك التقيبات. غنعاود نقلبها وغنعمر قدامكم. فهاد la farce هاد la face فهي تحمرات، يعني هنا راه طابت. غناخد الشوكولا كندير خطيطات كيف ما شفتوا زيكزاك بحال هكا، وكنبدا ندير les fruits اللي عندي، وانتم كيبقى لكم الاختيار. الزبيب، هاد les fruits البنات يمكن لكم تهاشيوهم شوية، ما ديروهمش هكاك حيت ما يمكنش يجيو كبار وغتبدا تقطع لكم les crêpes. كنبقى ندورها على الجوانب كاملة حتى كتحمر. نعاود نفس الطريقة ونحطها في l'assiette ونديكوريها. وهنا البنات فالكريب ديالنا صبح واجد، غنفينيه كيف ما قلت لكم بال banane وال chocolat و les fruits secs. نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم، ونتمنى الا كنت اختي اول مرة كتشوفي القناة ديالي نتمنى ما تخرجي حتى تفعلي الاشتراك ديالك وتخلي لي شي تعليق زويون. وشكرا، دمتم في امان الله، بالصحة والراحه. نتمنى تجربوا هاد la recette.